تعال هنا. هتعمل ايه؟ بيسرقوا. هتعمل ايه؟ روح برا. ساعدني. كفاية. ياها شو بتعمل؟ ايه ده؟ عايز ايه؟ ايه ده؟ ساعدني. كفاية. ايه ده؟ عايز ايه؟ شو اسمك؟ تعال هنا. اتركني. بيسرقوا. هتعمل ايه؟ روح برا. ايه ده؟ عايز ايه؟ كفاية. ساعدني. شو بتعمل؟ ساعدني. ايه ده؟ هتعمل ايه؟ كفاية. ايه ده؟ عايز ايه؟ شو اسمك؟ تعال هنا. ساعدني. بيسرقوا. اتركني. روح برا. اتركني. كفاية. ايه ده؟ عايز ايه؟ شو بتعمل؟ هتعمل ايه؟ ايه ده؟ اتركني. كفاية. هتعمل ايه؟ شو اسمك؟ تعال هنا. هتعمل ايه؟